roi Mohamed VI. Mohamed VI. The king. Oui, the king, le roi Mohamed VI. الله يحفظو لي، عندي تصويره تشوفها. الله يحفظه والله يشافيه والله يكثر خيره. Viva le roi Mohamed VI. الله يحفظه لينا والله يكثر خيره والله ينصرو. اه king. Le roi. Oui, le roi, beautiful le roi. لا، الفرق اللي مشاركين. شميشة. شميشة شميشة. قول لي دابا، انا عندي واحد الفكره، تزاديت في واحد البلاد، ما كاين لاش نقرا لغة اخرى حيت انا عادي. He doesn't. The fact that he was born here in Morocco, مش بغيت تتعلم منه. لا، ما باغيش. He doesn't want to learn another language. He's happy with his own. Okay. Now كنسى، قول لي دابا انا كنخدم شي دوزه، قول لي كنسى، قول لي كنت درت واحد الكسيده على راسي، كنسى. مثلا لا حفظت اليوم l'anglais، غدا ننساها. He goes, even if he was to learn, he'll forget. يهرب لك جران فيك. عظيم عظيم عظيم، والله اسطوره، وهذا التواضع وهذا انا ما شاء الله، ما شاء الله. Very, very happy. بالنسبة لنا عندنا اليوم عرس في مدينة جديد. This is like a Like a heart. عرس. It's something وشكرا حيت هو اللي قاد لنا داكشي ديال المطار وديال l'hôtel وسيك باش نمشيو في الطريق وهادي. شكرا لكم بزاف وشكرا لكم كاملين. قطع ال live حبيبي. شي واحد وتيصلي الفجر غدا. سير سير، تحيد. نضربك، ندوي لك، نضربك. كبر من شعري يا المسخه يا الدايعه على الحبابه. نعم ابو قرن، حتى شي واحد حتى كيدير، نشوفك ونحضر راسي ونبقى نضحك. شو السوال؟ شو باين الباب كيديرها من السوال، تعرف الدار نيشان الكوزينه، سير تقود. شوف، شي داك ال audio اللي كنتي كدوي مع واحد خونا، كتقول لي توحشتك بغيتك. كنشوف تيك توك غنجبدو. عامر بغيتي. انا راه شوف، بغيتو عامر، بغيتو عامر بال dessert. لا لا، بغيتو، لا لا، جديدة بلاد الشرفة ودكاله بلاد الشرفه، الاراضي العالية فيها داكشي. وسخوا علينا. اي هاد الضحكة ديال رضا والشينويه، الله يطلق رضا لامين ديالك. انا ما كنقبل حتى رضا. واحد انا. شوف، انا ماشي كتقلدو، كتجي تجفف لي وكيعطيك فلوس في كازا، كنتي كتجي تسخمن لي الدار المراوي، راه غادي نضرك. باش الكلبة. باغي نعينك باش déclarer يا الصقعه عفريت، قول لي. عرفتيني واش ن déclarer. صافي، اسمح لي. لا لا، صافي صافي، الله يسلمك. يلاه سير ابو قرن، سير سير، فكرة اللوبيا. والله الا حبيبي ارى ديك الليل، والله الا راك صاحبي. لا لا، في ريحه السبع، والله العظيم. يلا يلا، سير سير ابو قرن. لا حول ولا قوة الا بالله. وصحيتي، مع السلامة. ها قصيبتي، انت قصيبتي مارادونا راسك كبير قصيبتو. شوف، اسمعني اسمعني اسمعني، انت كتحسن قصيبتك شوية. My God. لا، حسن انت. لا، راه حنت ديك شفت واحد ال audio ديالك هذاك بكر، كتقول لواحد الدري فيه توحشتك، متى تجي عندي، متى كذا. هذاك كان اخلاء بحال انا غندير بوسه. والله حتى كاين، والله حتى كاين، والله حتى كاين. نداوي مع شي وحده. لا، واحد كتقول لي توحشتك، امتاش كذا حبيبي. انا ما كنبغيش نستخدم داكشي وما كنبغيش نقول داكشي. هادشي ما كاينش، هادشي ما كاينش. وكما قال لي سعادة الرئيس سعد القاضي، قال لي كنعتذر، قول كنعتذر، كنعتذر سي يوسف، كنعتذر منك على اي حاجة درتها لك. اش كيفاش لصقتو لك؟ انا هزت ال screen اللي كنت فيه كنعتذر، وغيكون معايا في المحكمة ان شاء الله. كنعتذر منك السي يوسف، الله يحفظك، الله. يلا، احتراماتي سي يوسف، احتراماتي سي يوسف. يلا سير. يلا بسلامه. لا خاصك شي حاجه، انا سي يوسف وكنعتذروا. خاصني حتى شي حاجة هنايا، خاصني. يلا. الحمد لله. اي، ترى خاصك خصاص، ترى خاصك كل شيء. وانا انت اللي لا، لا. خاصك كل شيء. علاش خاصني كل شيء؟ هو عارف عرفتي هادي شحال دايرة؟ راه هادي دايرة 70 مليون، هادي راه دايرة 70 مليون اسيدي. ترى واقيلا باقي داير ديال، والله الا ديال القذافي هادي بالله، وباقي غتشري كيطون ب 20 مليون ديالو. سير تلعب، سير تجفف، سير تجفف تا خالد واحد جيبي الاتشي. وسي وسي، راه حنا كبار وكيعرفونا ناس وكيعرفونا ناس وكيعرفونا ناس. هادي راه جبادور، هادي راه جبادور. انت جبروت، راه كندوي معاك على مصلحتك اصاحبي، راه غدي راه والله اصاحبي راه غنتحاسب على بتاع، راه طالع معايا خويا، خاصني نزيد وخاصني ندخلك اصاحبي، تستنوش مع راسك، خاصك فلوس حنا نعطيك، خليك من داك الشقر ديور وكذا وتقطع، ريح مع راسك في داركم وحنا نصيفطوك mandat ديالك، تشمت وصلي وعبد الله عز وجل. الله يهديك يا الياس، الله يهديك يا الياس. غتدخل الاسلام غتولي تصلي صبك صحه. داخل الاسلام تبان يهودي، واش انت واقيلا كتبان لي مريض؟ هذه الرياضه قلق تشمل نتفك يطيح وكتقول الاسلام، اجمع راسك ولبس السير شوف اسمه ولبس وصلي وعبد الله عز وجل. انا دابا بانت لي فك خاصك تدخل الاسلام، غتدخل الاسلام، اش بالك؟ لا صافي غتولي تصلي وتشوف الله عز وجل، خلينا من ديك العجين وكذا وداك العين. لا حول ولا قوة الا بالله. كندوي معاك اسمعني، راه صح كندوي صافي شي مواضيع الكبيرة عليك اصاحبي، تصنت ما كتفهمش. صلة الربط بين نحن الانسان والله عز وجل هي الصلاة، من تركها فهو كافر. صافي سير.